حنا. المدير ديال الحل والمدير ديال وعيق، راه ما يتعقوناش، راه ما نخافوش. الحبس اللي كيخلعونا منه والله ما نخافوا منه. على ديالنا نمشيو ماشي للحبس، الروضة نمشيو ليها، وحتى حاجة ما تقطع من هذا الشيء اللي قلت. انا كنتحمل المسؤولية ديالي، الله يرحم لكم الوالدين. شوف هاد سيدنا واش يبغي لينا الضرر؟ يبغي لنا حنا هاد الشيء هذا. ما كاين لا تخسر الهضرة خويا، لا. وجي لا. والو. عادي، دوا عادي، دوا عادي. انا كنهضر معاك، كنهضر. انا ضربت 30 عام هنا، عندي اربعة الوليدات، ما علمونا ما والو. حتى جاو قالنا جمعوا رحيلكم وسيروا الله يعاونكم، ما كتسالوا والو. علاش؟ اش كتسمى هادي؟ حقره؟ ها واش هادي كتسمى حقره؟ الملك غادي يبغي لنا بحال هكا؟ ها نهار جات الشن علاش ما دخلوش من باب الستة؟ جابوه الباب واحد. لا يدخلوا، ياك داروا يدخلوا من باب الستة ويدخلوه من تما ويمشي يدشن، ما يدخلوش من باب واحد، ما يضرقوش الشمس بالغربال. اي واحد هنا ربي اللي عالم به. ودابا حنا ملي كان.